Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Alors, comme اليوم هاد la vidéo, quelques petites photos, petites vidéos, ce qui concerne le jour تاع الخطبة تاعي et ce que j'ai préparé à peu près. لكامل البنات اللي بالك ما عندهمش اون ايدي بالك كاين عفايس اللي انا بالك راحوا لي ننبهكم عليهم ميتو دونك هادو سيتي كالكو غاتو اللي كنا بريباريناهم ما نكذبش عليكم حنا درنا كلش في الدار هادو كامل كنا وجدناهم و جست في اون بيريود سيتي فريمون لا بريسيون كامل باسكو كلش خدمتو انا واختي وماما ربي يحفظهم لي. Du coup, c'était pas facile. Mais par contre, كيما نتوما يعني كل وحده ومقدور تاعها و vous êtes pas obligé تانيك ديروا بزاف لا كونتيتي je vais dire تاع لي سورت تاع لي غاتو بالك كاين اللي حتقول لي كثرتي بالك درتي بزاف بالك مي انا كنت حابه هكذا ما نكذبش عليكم سينو كل وحده ومقدورها. دونك درت هادو سيتي كالكو سابلي درت بقلاوه درت زدت مشكله بيان سور لازم كمان حاجه حلوه حاجه معسله حاجه. Donc voilà, ou je vous conseille aussi ce qui concerne le ménage وكامل لازم تبداوه aussi مقبل وتوجدوا كامل مقبل vous préparez tout à l'avance parce que يكذب عليك دايما طيحوا في la pression. Donc voilà هادو les gâteaux اللي كنا درناهم. دوكا كل واحد كيفاش يحب يدير باغ اكزومبل هادو درت كالكو سابلي راكم على بالكم كاين اللي يحب لي سابلي ودرت المعسل اللي يحب المعسل وكاين اللي يحب يدير عفايس تراديسيونيل كيما العرايش ولا كيما انا كنت درت تانيك شارك مسكر. دونك هنا كنت راح نبدا نبريباري في لا سالاد دو فروي اللي كنا مديناها كوم ديبي تاع كي يجو برك نديرو اون سالاد دو فروي هكذا تكون بيان بريباري. بون هادو سي دي فروي تاع لا سيزون دونك دوكا كل وحده وكاين اللي يديروا لي كريم ديسير هادوك اللي تقلبوهم في الطبسي كاين كل وحده كيفاش تحب. انا حبيت هكا دي فروي اون بليس كنا في الصيف دونك كاين كامل لي فروي الله يبارك يعني كاين كاع لو شوا والناس تاكل كلش. دونك درناهم هكا في هادو صغار كيسان هكا ودرنا لهم الفوق على كريم تاع لي فريز اللي كان عندي لي شريت لي فريز ودرت لهم اون كريم بيها بلا شونتيي تو الحق يعني جات سوبر بون. دونك فوالا هنايا كنت بديت نعمر فيهم ومن بعد نوري لكم كيفاش خرجوا على فان. وحبيت aussi un conseil que je vous donnerai c'était كيما الماء عنيتو لازم تكونوا ديجا وجدتوهم قبل كيما هنا كنت وجدتهم غسلتهم كانوا كامل نقيينيتو بون اني حطيتهم هكا سي جوست باش يحكموا يعني بلاصتهم سينو تمسحوهم تغسلوهم ميتو وتستفوهم هكذا ومن بعد تستفوا لا فينال تاعهم. بون هذه سيتي با لا فينال سي جوست كنت حطيتهم هكا ابخي ما غسلتهم ميتو يعني على حسب لا كونتيتي اوسي تاع رجال ونساء اللي عندكم باسكو ما حنا درنا رجال ونساء وفرقناهم درنا رجال وحدهم ونساء وحدهم. دوكو كان عندنا يعني شويه غاشي بارابور للخطبه دونك كل وحده وكيفاش موالف يجيبوا لها. دونك هذه دوكا تدخل نتوما وكي تتفاهموا معاهم تاع جو تاع لاتاي. بون هادوك سيتي تاع جو وهادوك تاع لاتاي راهم تماك سينو هادوك تاع القهوه كنت بون ديجا غسلتهم ودرتهم في سنيوه كيما راكم تشوفوا هكا كنت يعني سقمتهم ديجا. هادو اللي كانوا باقيين لي برك مع الاخر. بون دايوغ من لي فوتو تفهموا تاع كنت مزروبه كنت يعني كون جي بري هاد لي فوتو ديجا راني سوبر بيان. دونك فوالا حطيتهم كامل هكذا. ensuite on a هنايا لو غاتو اللي كنا بدينا نستفوه هذا باش نحطوهم بقلاوه وهذاك وهنايا سيتي السنيوه اللي كنا نجدوها باش نرجعوها لهم بيان سور. بون ماشي كامل لازم يرجعوا هي من القدر تاعك تو يعني لازم ترجعي لهم. درنا لهم سنيوه تاع المعسل وحدها والسنيوه تاع الصابلي وكامل راكم على بالكم اللي فيها العسل يعني ما تتخلطش معاهم. دونك فوالا
ensuite on va passer هنايا وين حطينا نسا. فوالا كيفاش سقمناها. هنا كنا ديجا يومين الافونس سقمنا الحاله وكامل جوغ هذاك النهار لازم برك تروحي تفتحي برك الدقيقه تعاودي تضربي طله خفيفه تمسحي هكا خفيف الزداج ولا واش عندك من الغبره بيان سور. لازم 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 لو نيتواياج. الحاجه الاولى الناس كامل اللي يشوفوها سي لو نيتواياج. دي فوا بالك تصبي وحده ما عندهاش يعني فريمون دي موبل لوكس اي تو مي باغ كونطخ الناس تشوف بزاف النقا. لازم تكوني ديجا نقيتي مقبل الافونس وهذيك وين تحطيهم يكون يومين من قبل ديجا واجد تولي غير تضربي طله خفيفه خفيفه. دونك فوالا هنا كيفاش درنا. هذوك سي دي طابل باس اللي كنا حطيناهم باش كل وحده تقعد الاز اي تو. دونك هذاك الغدوه الصباح كنت عاود جوزت برك نشاف خفيف كيما نقولوا. وهنا سيتي وين حطينا الرجاله بون ديزولي راكم تشوفوا هنا الرجالين نيتو سيتي مون غران بير و مون اونكل بيحفظهم. دونك انا جي بريفيري ندير هكا دي بتي بوتاي دو صغار مي سينو vous pouvez le faire كبار y a pas de souci و vous êtes pas obligé de faire هذيك الحاشيه تو بون سيتي موا انا كنت حابه هكذاك. دونك فوالا هنا كنا وجدنا هكا بلي فيغ دي بتي بوتاي. هنا كانوا قريب يجو ما كانش باقي بزاف واحد 5 مينوت ولا يلحقوا. دونك حطيناهم هكا كل واحد يدخل ليتو يشرب لا بوتاي تاعو وما كانتش بارده بزاف باكا تبان بارده مي سينو سيتي نورمال. دونك فوالا هذه انا حبيت ندير هكا مي سينو ما كانش لازم ديروا برك قراع كبار وهذا ما كان. وهنا سيتي هذيك لا سالاد دو فروي اللي قلت لكم عليها. هنايا كانت لا فينال يعني كيفاش بون لا فان تاع لا فان جي با بري دو فوتو باسكو جيتي با بريزونت مي فوالا. وهنا سكو جي بورتي سيتي اون روب تري تري سامبل كانت مستوره وماشي قصيره وماشي طويله نورمال يعني جي بريفيري نلبس حاجه هكا سامبل ماشي جبه تاع دار. وابري كل وحده وكيفاش تحب ديري لها العفايس خفاف مكياج فريمون خفيف لبست لها هاد الصباط. بون سي فو فولي بلوس دو ديتاي ندير لكم. دونك هذا ما كان وان شاء الله يعجبكم لا فيديو. واذا كاش ما حبيتو اون اوتر فيديو ولا نكمل نحط لكم ما تنساوش تدعموني وديروا جيم لا فيديو وتبارطاجيو وتابونيو في لاشين. دونك ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو وان شاء الله مزيان نساعد لكل واحده متمنيه ربي يعطيها مكتوبها ويحقق لها كامل واش راهي حابه. وان شاء الله نلقاكم في بروشين فيديو. باي باي.